عالسلامة يا جماعة، جيتكم اليوم gâteau roulé façon tiramisu بطريقة سهلة وتجيب texture كريمية برشا. أول حاجة خديت 5 أبيض عظم، باش حطيت له كيف كيف رشة ملح، باش نحط له sachet سكر vanillé، نركضوهم بالقدا ببعضهم حتى يضعف الحجم تاعهم ويولينا خليط ابيض. ومن بعد باش نضيف له 5 اصفر عظم ونغربل عليه 5 مغارف كبار نتاع فرينه، نخلطهم من الفوق للوطه باش نستحفظوا على الهواء. ومن بعد صبيتهم في الصينية ذيك 30 على 30 مفروشه فيها papier cuisson، طيبتهم على 180. ومن بعد خديت نص ايتر crème liquide Vanoise هذيك وضفت له كيف كيف حكه كاملة 250 غرام تاع جبن ماسكربون، نركضوهم بالقدا حتى تعقاد الكريمة نتاعنا بالشكل هذاك. ومن بعد ما طابت جنواز وهي دافيه باش نثنيها، باش نقدها roulé باش تشد لي الفورمة نتاعها من بعد ما تقطعليش. ومن بعد باش نسقيها بالنسكافيه والماء، باش نحط الكريمة ذيك نتاع الماسكربون، وبعد نعاود نثنيها بالطريقة ذيك. ومن بعد كيف كيف باش نكمل نزيد نسقيها بالكاكاو والماء، وكل الكريمة ذيك حطيتها في poche باش نزين بها من الفوق، نحي الزيت. واخر حاجة باش نكملوا نرشوا لها الكاكاو من الفوق وزينتها بكعبه fraise.